المشكل راه ما يمكنش اللي كيقول لك اللي كيهضر لغة اخرى راه عنده عقده المستعمر. طيب الدارجه، الله يخليك. دابا ديك قالت لك pas d'identité، اللي كيهضر لغة اخرى ما عندوش l'identité. فراسكم راه الحماق، وحق الله العظيم الا الحماق. بقيت كنشوف، ولكن من غير ان هذا الموضوع كارثي بالنسبة لهاد الفئة ديال الناس اللي ما كيهضروش لغة اخرى من غير الدارجه، وهما حرين، شغلكم هذاك، ولكن راه ما يمكنش في هذا العالم تبقى منحاصر في لغة واحده. بحال ملي كتقرا الكتب، بحال ملي كتعلمي الطبخ، يعني مهارات كتزيديهم على اللغة الوحيدة اللي كتعرفي تهضري بها باش تقدري تهضري مع ناس اخرين وتقراي كتب اخرين لا سافرتي لا. ولكن لا، هادشي ليه الدواء. ولكن باش تقول لك moi je t'adore، you look pretty here، ومن بعد تقول لك. دابا اللي غيصدني في هاد l'affaire هادي اللي بزاف الناس باغيين غير يشدوا فيها، وحيت انا bien sûr ساهل يدير بيا le buzz وساهل يحطوا عليا des choses قلت او ما قلتش او interprétاوهم، كتبوهم بطريقة اخرى. راه في الدول الاوروبية ولا فحال les États-Unis راه ما يمكنش تقول المشغل ديالك عافاك فلوسي ما تدوزهمش لي، دوزهم ليا ال compte ديال امي. راه ما يمكنش، راه هادشي ما كيدخلش للراس. داكشي علاش حطيت لكم هاد le compte ديال هاد السيدة محاميه تشرح لكم بعدا القانون ديال le compte، الفلوس اللي كيكون بين جوج الناس متزوجين في اوروبا ولا في امريكان. راه ما يمكنش، راه كاينين شي حوايج خاصكم تفهموهم قبل ما تثيقوا ب une version، هي كاينه هي ما كايناش. اي واحد مزوج ودايرين un contrat de mariage جوج الناس، ما يمكنش ما يديكلاريوش الحاجات اللي كيدخلوهم، les biens، ال matériel اللي كيدخل ويسكيفيو. ما يمكنش، حيت من بعد حتى وكان يجيو فرقوا غتقولي stop، راه داكشي كان فوق. ما عرفتش واش، ولكن encore une fois ما نقدرش نلوم بزاف الناس اللي ما فاهمينش comment se passe la réalité، حيت encore une fois حتى حاجة ما sûre. سيروا تفرجوا، ما اللي بغاش، اللي ما كيفهمش شي لغة اخرى شغلو هذاك، سيروا قولوا شي حد يترجم لكم باش تفهموا القانون. نوريكم دابا غير واحد الموديل واحد اخر من les messages que je reçois tous les jours، نقولوا par centaines. عندي هادشي عادي. دابا soit je dois faire comme tout le monde, je dois réfléchir comme tout le monde, je dois penser comme tout le monde, je dois parler comme tout le monde, ولا je vais me faire insulter, je vais me faire attaquer, je vais me faire lyncher. Mais vous n'aurez pas ma liberté de penser.